السلام عليكم ومرحبا بكم في لينا. ان شاء الله يا ربي الفيديو تاعي يلقاكم صحة جيدة وعافيه. وقبل ما نبدا نقول لكم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله يا ربي الفيديو تاعي يلقاكم بخير يا ربي. الله يشفي مرضانا ومرضاكم، والله يرحم موتانا وموتاكم، والله يرجع كل غريب الوطن الحبيب يا ربي. وصفتنا نهار اليوم des mini cakes جد رائعين خفاف ما شاء الله، العائلة الصغيرة والعائلة الكبيرة ولا الوليدات كصابره او كما نقولوا كلمجه كما اللي يقولوا، وجد رائعين بالكريمه تعطيهم مذاق ولا اروع. نقول لكم شهيتكم في الجنة، ويلا معايا ونبداو على يلا معايا في المطبخ ونبداو المقادير تاع هادو des mini cakes جد رائعين. والله الله يلا ونقولوا بسم الله، نبداو على بركة الله. عندي هنايا في الوعاء تاعي عندي قريصه تاع الملح، pincée de sel، نضيف زوج بيضات، عندي نصف كأس سكر. هنا نوري لكم الكوب تاعي، نصف كأس سكر. اللي عندها هاد الكؤوس والله لا رحمه. نضيف نخلط بالخلاط الكهرباء تاعي، اللي ما عندهاش تستعمل ال fouet اليدوي عادي. هنايا المهم تعملي الرياضة باش ترجعيه هكذا مخفوق باش تدخلي له الهواء، mais الخلاط احسن. هنا نضيف كأس الا ربع زيت. هنايا حسبت روحي كنت نصور والمقطع ما صورتش، وانا كي ضفت الزيت دوك نضيفها. حتى كي جيت ندير المونتاج قلت حيا ليا ما صورتهاش، وانا حسبت روحي راني نصور كي ضفت الزيت. هنا واش نضيف؟ نضيف كأس الا ربع حليب، نضيفه تدريجيا ونخلط كيما ضفت الزيت. هنا دروك راني ضفت الزيت، كأس الا ربع زيت، كأس الا ربع حليب، ونخلط. اللي تحب دير ال zeste تاع الليمون تضيف، تاع البرتقال تضيف، المهم يتماشى مع الذوق الشوكولا. هنا عندي الفارينه، كأس ونصف فارينه، نضيف ملعقتين كبيرتين من الكاكاو. هنا ملعقتين كبيرتين من الكاكاو مغربل طبيعة الحال. هنا مزجتو، نعاود نضيف الفارينه، نكمل الكمية تاع الفارينه، ونضيف ملعقة خميره، ماشي ملعقة، نقولوا كيس ونصف من الخميره الكيميائية. المقادير المضبوطه غادي نكتبها لكم في الصندوق الوصف. هنا نمزج الخليط. نخلط مليح مليح، وفي الاخير ندير ملعقة كبيرة من الخل الابيض. نعرفوا الخل الابيض يعطيه هشاشة للحلوه تاعنا، ملعقة كبيرة من الخل الابيض. نعيدها لكم في الاخير نضيفوها باش تشوفوا كي تتفاعل، باش يعطينا ديك الهشاشه والخفه تاع les mini cakes تاعنا. هنا بدوك نوري لكم. هنا بعد ما خلطت نجيب القوالب تاعي اللي دهنتها بالزبده والفارينه، عندي كلها وكيفاش الحجم تاعو، كاين اللي شوية ناقص وكاين هذا اللي عالي، راني نوري لكم وتشوفوا نتوما. اللي عندها تاع السيليكون تستعمل السيليكون، اللي ما عندهاش تاع السيليكون تستعمل هاد القوالب. des mini cakes جد رائعين وبنان ما شاء الله. نملا les mini cakes تاعي بطبيعة الحال. هنا راني مسخنه ال four على 180 درجه، ونملا القوالب تاعي. تحبوا تملؤوهم، هو ما غاديش يفوضوا لكم، غادي يطلعوا شوية، بصح لازم تملئيهم حتى اللي يدرك هذاك كيما نقولوا الثقب اللي في الوسط. هنا نمشي ونطيبهم. هنايا قلت لكم راني ملأتهم متوسطين وعندي كبار، نملأهم وكي يطيبوا نرجع لكم. هنا بعد ما طابولي شوفوا كي جاو، كاين هادو اللي جاي شوية كبار وكاين هادو اللي جايين شوية، شوفوا الثقب تاعهم جاي غارق. وريت لكم هنايا هيا دي طابت جات، نعرفوا. الكاكاو، كيما نقولوا les cakes او لا بالكاكاو، بالخف يطيبوا في الساع. شوفوا جاو ما شاء الله طريين قطنيين. نمشيو نحضروا الكريمة تاعنا ونرجعوا. هنا عندي كأس كبير حوالي 300 مليلتر حليب، كأس كبير حليب، نضيف له ملعقة كبيرة من الكاكاو، ملعقة كبيرة من السكر، ملعقة ونصف سكر عفوا، ملعقة كبيرة فانيليا، وملعقة ونصف من المايزينا اللي هو النشاء، وملعقة كبيرة من الكاكاو. الفانيليا ملعقة كبيرة، ما نضيفوهاش حتى اللي نخلطو مليح مليح، ندخلو الكاكاو مع الحليب. هنا خلطتهم ونديرهم فوق النار ونرجع لكم. هنا بعد ما تقالت لي هايدي فوق النار، شوفوا واش نضيف لها. نضيف لها ملعقة كبيرة من الفانيليا باش تعطينا داك الذوق تاع الفانيليا، وملعقه كبيرة من الزبدة. نخفقهم. اللي ما عندهاش عندها الشوكولا تضيف الشوكولا، انا ما كانتش عندي بصح دوك نعاود نزيد نشري ونضيفها لها. هنا هي دي ضفت واحد المكعبات تاع الشوكولا، واللي ما عندهاش ما احسن ما تضيفش ومعليش، المهم تجي ذوق الشوكولا. واللي عندها ذوق الدانيت تاع الشوكولا تضيفها، تجي جد رائعة وبنينه. هنا نملا دوك الفراغات اللي عندي. هنا نملأهم، نملأ كامل الكمية اللي عندي، وتجي سوا سوا الكريمة في الحلوة تاع les mini cakes تاعنا هذا تجي قدها. هذيك هي كاس يخدم لك زعما كامل هاد الحلوة تاع اللي باقي اللي عندك، الكمية اللي عندك ديال الكريمة تملأها وتبقى. هنا نمشيو نخلوها تجمد شوية تنشف، parce que غير في المطبخ وتشد راسها. نمشيو نجيبو الشوكولا تاعنا. هنا التزيين عندي هنا حبيبات الشوكولا من نوعيات، كاين سوداء وبيضاء وبنيه. هنا عندي شوكولا سائله، الشوكولا تاع اللي نستعملوها تاع ال glaçage. نعمل خطوط ونزينها، والتزيين اختياري لكم، اللي تحب تعملها هكذا تعملها، اللي ما تحبش دير كيما نقولوا الجوز في الوسط او لوز effilé او شوكولا مبشوره، اللي مع الشيء اللي عندكم زينوا به. هذا ماشي تزيين فرض ولا نقول لكم لا ديروا هكذا، يا اخي تزيين كلها وكيحب يزين. ما حبتليش هنايا تخرج داك الثقبه، كي قصيتو رقيق عليها جات هكا، يعني عاود قصيتو جات سالت. نكمل الكمية اللي عندي وتشوفوها في الطبق التقديم، ونقول لكم شهيتكم في الجنة. وصدقوني les mini cakes جد رائعين وخفاف وبنان بنان بنان، اللي كلاوهم عندي عجبوهم وشكروني فيهم. وواش نقول لكم، نقول لكم شهيتكم في الجنة، ونتمنى لكم تجربوهم. الى عجبكم محتوايا ما عليكم j'aime، comment او like، اشتراك، تفعلوا الجرس باش كل فيديو جديد يلحقكم. هنا غادي نقسم لكم حبه وشوفوا، صدقوني بنينه بنين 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 بزاف بزاف بزاف. ونتمنى الفيديو هذا يعجبكم، وما تبخلوش علينا ب like ولا اشتراك، واللي ما اشتركش في قناتي مرحبا به. هنا نقسمها لكم، شوفوا الكريمة تكون شاده راسها، انا بلا ما درتها في الثلاجة وجات شاده راسها، مع المطبخ عندي بارد. راني نوري لكم شوفوا ما شاء الله، والكريمه سايح ماشي تسيح حتى الاخر. مولي مثلا قلت لكم اللي ما عندهاش les moules هادو فرديين تستعمل les moules تاع السيليكون، صدقوني كذلك يجوا رائعين وبنان بزاف. نتمنى انكم تجربوهم، نقول لكم شاهدكم في الجنة، الى فيديو اخر ان شاء الله على الطحم والحلاوه. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله، شاهدكم في الجنة. سلام.